كما راكم تشوفوا، هذه صرات في ولاية سيدي بلعباس. امرأة مشعوذة تدخل للمحلات وتطلب منهم مبالغ مالية، تخدم بالسحر والطلاسم، طمس البصيرة. صاحب المحل مدلها 600 ألف بلا ما يعبى، وصاحبه كي دخل قال له راك تصدق اليوم. الله يحفظك، صحيح، ربي يحفظك. شوف، انا ما نبقاش ما يجي ولدي جاني عليكم. صحيح، الله يحفظك، merci beaucoup، صحيح. تصدق اليوم.